تمثل الخطابات السامية لجلالة الملك المفدى المنبر الداعم لجهود قوات البحرين البواسل الدفاعية والأمنية حيث تأتي إشادات جلالته المتواصلة بهم تكريما وتقديرا لما يقومون به من واجبات وتضحيات دفاعا عن سياج الوطن صمام الأمان للأمن والاستقرار ورمز الوحدة الوطنية والبواسل كلها ألقاب اختصها جلالة الملك المفدى لوصف قواتنا البواسل والدفاعات الأمنية كل في موقعه مقدرين على هذا الصعيد ما تتولى قواتنا المسلحة الباسلة الدفاعية والأمنية من مسؤوليات وطنية بالغة الأهمية تمتاز بالحرفية والكفاءة العالية المتتبع للمشهد العام سيجد أن حضرة صاحب الجلالة حفظه الله ورعاه دائما يخص القوات الأمنية بأسمى عبارات الإشادة في خطاباته الملكية السامية فلا طالما أكد جلالة الملك المفدى فخره واعتزازه بمنتسبي قوة دفاع البحرين والقوات الأمنية وبالجهود التي يقومون بها في الحفاظ على أمن وسلامة المواطنين بكل شجاعة وعزيمة صادقة ومن منبر افتتاح دور الإنعقاد الثالث وجه جلالة الملك المفدى تحية خاصة ملؤها التقدير لحماة سياج الوطن ومن يحافظون على وحدته واستقراره ومسيرته الحضارية ووحدته الوطنية بالتحية الخالصة والتقدير الكبير وهي تحمي سياج الوطن وتحافظ على وحدته واستقراره وإجلالا لجميع شهداؤنا الأبرار المخلصين ممن ضحوا بأرواحهم الزكية الطاهرة أكد جلالة الملك المفدى أن يوم الشهيد الذي يصادف السابع عشر من ديسمبر من كل عام سيظل مناسبة مشرقة في مسيرتنا الوطنية ملؤها الاعتزاز والفخر بأبناء البحرين الذين استشهدوا داخل الوطن وخارجه نصرة للحق وإرساء للعدل ودفاع عن أمن وسيادة أوطاننا ومد يد العون والإغاثة للأشقاء فصطروا بأحرف من نور أسمى معاني الشجاعة والتضحية ويحدون الفخر هنا بأداء قواتنا المسلحة الدفاعية والأمنية وهي تتولى واجباتها الوطنية بكفاءة وروح معنوية عالية واستمرارها بكل أمانة ويقضى في الذوت عن هذا الوطن القالي وبعزيمة لا تلين فهي الحصن المنيع لمسيرتنا المباركة في الإصلاح والتجديد الوطني الذي سنحمل لواء ما استطعنا بعون الله وبمساندة شعبنا الوفي إشادات جلالة الملك المتواصلة برجال البحرين البواسل في كل خطاب سامي تأتي تكريما لهم لما يقومون به من واجبات وطنية دفاعا عن وطننا العزيز في مختلف مواقع عملهم بكفاءة عالية لحملهم الأمانة بكل ولاء وأخلاص ولما يتسمون به من شجاعة مميزة وروح معنوية رفيعة ترجمة نانسي قنقر اشتركوا في القناة ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر